قبل ما نبدأ صلوا على النبي وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة حلوين. الجزء بيبدأ مع ليجون اللي بيكون معجب بجون وكانت فرحانة بس اتقفلت منه لما جاب سيرة أمها أصلا، وجون اللي قابل أبوه كان عاوز ياخده من جاي وجون رافض يعمل ده علشان هو حبه، وكمان سن اللي قابل أم كوان اللي بتحاول تاخده من تاني وده أثر فيه كتير وكانت بتحاول تقربه بأخته الصغيرة، بس هنا جون شافه وافتكر أمه اللي اتخلت عنه، فكوان بتكون ست بجحة جدا وشايفة في إن جاي هو اللي بوظ سان عشان كان بيسمع كلامها على طول، وعشان كده بيعرفها في إنها ما عبرتوش طوال 10 سنين فإزاي يروح معاها كده على طول، وإنها إزاي تكون أنانية كده، في حين إن سان بيعرفوا في إنهم زي بعض علشان أمهاتهم اتخلت عنهم وده بعد ما ضربه أصلا وعاوزه يفتكر ده. ولما بيجي يتخانقوا جون بتدافع عنهم وجاي بيوقفهم على طول، فبيروحوا ياكلوا وهم مش بيتكلموا على غير عادتهم، ووك بيعرف من جون اللي حصل لهم هما التلاتة وبيفضل سان وجون يعندوا ببعض، ولما ووك بيوقفهم جون وسان بيقوم يمشوا على طول رغم ان جاي ما كانش عاوز يعمل ده وبيمنع عنه الطعام كمان. فبيعدي اليوم مع جون اللي بتحكي كل حاجة مع بارك دال اللي عاوزاه تتقرب من جون وبتروح تاخد رأيهم في الطعام، وبتفضل محتارة تجيب فراخ عاملة ازاي وبتتعب جدا ومش عارفة تعمل ايه خالص وبتتعصب هي كمان، فبتروح تفكر ازاي تصالحهم قبل عيد ميلاد جون، وبتعرفه في ان خالته لسه بتتواصل معاه، وفجأة لجون بيجي وبيديها علاج وبيكون عاوز يخرج معاها اخر الاسبوع علشان يوضح اللي كان قصده، وبتقرر في انها تروح معاه في المكان ده والاصحاب بيشوفوا انه مكان ركوب الدراجات وانها تكون مع اصحابها وبتفرح جدا، وبتقرر تروح تدعي جون وكمان سان اللي بيوافقوا انهم ييجوا، وبتعرفهم في انها تروح مع حد فيهم وبتكون خطتها نجحت انهم يروحوا هما الاثنين، وكمان بتخلي دال تيجي عشان يكونوا هما الثلاثه. فبيعدي الوقت وبتكون مع امها اللي بتوصلها وبتقرر ترجع تاخدها من تاني، وبتكون هي كسبت عليها وبتمشي عشان تروح السباق ده، وبيكون الكل معجب بوسامتهم دول وقرروا ان الكل يجي علشان خاطر جون وسان اصلا، واللي هنا اللي جون بيجي وبيجي عشان ياخدها معاه هما بيمنعوه، وبيقرروا يستنوا بارك دال اللي بتكون رايحه بالفعل بس بتكون اتاخرت فيروحوا يركبوا سوا، وبتركب سان مع جون على طول وبيفضلوا رافضين ان جون يركب معاها اصلا، وبيمشوا هما التلاته وهي بتسوق بيهم وبتتبسط جدا وبتكون عايزاهم يتكلموا سوا، وهي بتتعب جدا وبتضحكوا عليها رغم انها بتحاول كتير، فبنروح الطلاب دول اللي بيوصلوا وبيتكلموا بس هنا ده بتخبط فيهم وهي رايحه، فهنا جون بتكون تعبانه كتير وجون بتأسف لسان على ضربه ده وبيفضلوا يتجادلوا ومش عاوزين اعتذار بينهم وبيضربوا زي ما هو عايز وبيفضلوا يتخانقوا كعادتهم، وسط ما جون بتكون تعبانه وبتزعق فيهم وبتحاول تسلك بينهم وهي بتصرخ، وما بيخلصوا بتكون متضايقه منهم وبيمشوا، فبيروح للطلاب دول وبيوقفوا دال بما انها بتشوف السله وبترفض ترد على جون وصاحبتها دي بترفض تتدخل اصلا، فسان وجون بيمشوا سوا وسان قلقانه على جون وهي ماشيه، واللي فجاه بتشوف دال وهي بتتخانق وصاحبتها بتعرفهم في ان دال بتخانق على طول، فهنا جون بتروح تدافع عنها وبيغمى عليها من الارهاق ومش عارفين يعملوا ايه معاها، وبيروحوا يجيبوا لها ميه وسط ما سان وجون بيجروا عشان يلحقوا دال، واللي بيوصلوا لجون وجون بيفكر في انهم ضربوا جون، ولما بيجوا بيروح يضرب فيهم اصلا ومش بيسمعوا اللي حصل ده، وسان وجون بيتخانقوا معاهم على طول، فبيروحوا قسم الشرطه هم متضررين كده وبيبداوا يرنوا على اهلهم، فجاي بيكون بيحسب التكاليف الخاصه بيهم وبيفكر ازاي يروحوا الجامعه سوا وبيخطط ازاي يوفر المال، وفجاه بيجيلهم فون وبيروح اليوم على طول، فسام بيتأسف ليهم عشان ما كانوش عارفين ومفكرين انهم اذوها، وفجأة ابوك بيجي وبيعرفوا ان ابوه ملازم وبيبدأ يمثلوا عشان هو اتضرب منهم، وبيدخل بيقرر يمثل انه يعاقبهم بس الطلاب بيتراجعوا على اللي حصل ده علشان ده كان سوء فهم مش اكتر، فبيروح يخرجوا بيطمنهم وبيقرر يوصلهم كلهم مع بعض وبيتعرف على دال كمان، فبيوصل دال وسط متابعة امها اللي بتتضايق علشان ما كانتش بترد عليها وكانت قلقانه كتير وبتزعق فيها علشان هي كل حاجه ليها وخايف عليها جدا، وبتعرفها في انهم كانوا بيذاكروا سوا، فجون بتروح تحاول تجنن ووك عشان ده كان غصب عنهم وهو كل امل دخولهم للجامعه في امان، وبيوصلوا وبيروح يهتموا بيها بما انها تعبانه وعاوزاهم يتصالحوا، وسام بيأكد ده وبيمشي مع جون وهم متضايقين لسه، فبيطلعوا بيعرفوا في انها تعبانه من ايام وسام عاوزه يكون كويس علشان عيد ميلاده قرب خلاص وبتجادلوا سوا كعادتهم لسه، فبيعدي اليوم وبيمثلوا انهم متصالحين قدامها، وبتروح تعرف دال في ان خطتها نجحت خلاص في انها بقت كويسه، وبتنكر انها مش كويسه امبارح وبتطمنها على طول، وفجاه بينتشر اشاعه عن ان جون معجب بدال وجون بتشوف ده علشان هو انقذها وبتكون مرتبكه كتير، فجون عاوزاه تطلب منه خروج سوا وعاوزة ده، وفجأة دول تيجي وبتكون مش عاوزاه يقرب من دال رغم انه مش طايقها اصلا ومش عايزاه تقرب منها خالص،
واللي هي بتيجي وبينكر انه يرتبط بيها بما انها صاحبة جون، واللي هي بتشوف ده بتمشي وبيضايق جون، وصاحبه بيلومه كمان على اللي عمله، فده اللي بتمشي وهي حزينه على الرفض ده وبتخليها تمشي وهي حزينه وبتفكر هتعمل ايه كده. فبنروح لجون وسان اللي بيروحوا يفكروا يجيبوا ديت جون، وبتفكر معاه في انها لازم تعرف جون بما انها معجبه بيه، بما انها كويسه جدا ومش عاوزه تتدخل وتسيبهم يتقربوا من بعض احسن. وبتشوف الكوتش ده اللي اكيد يعجب بيه، وبيجيب لها كوتش كمان عشان تجربه، وبيعمل ده ليها وبيعرفها في ان بعدين هيشتري لها حاجات احسن، وبيشوف ان ادته خصم عشان هو قابلز كويس وبيفرحوا طبعا. فبنروح لكوان اللي بنتها سواء عايزه النسان يروح معاها، واللي لما بتمشي بتشوفه اصلا وبتروح تحاول تندع عليه وهم ماشيين، ولما بتقع بتتاذى بيروح يهتم بيها، وفجاه كوان بتيجي وسواء بتتخفى فيه وبتعرفها في انها مش عايزه تشوفه، وبتروح تهتم بيها وبتجيب اللوم عليه على طول، وعشان كده جون بتدافع عنه، وبتعرفها في ان في حاجات كتيره حلوه بتحصل لما بيكون سان موجود فيها، وبتاخده وبيمشوا على طول وبتاخده عشان تفرحه، وهو متابعها وبيفتكر كلامها وقت ما كانت بتدافع عنه من زمان دايما، وبيجي يلمسها وشايفه في انها اتكلمت بشكل وحش مع كوان، وبيطمن عليها، ومن الواضح ان سان وقع في حب جون اصلا. فبنيجي اليوم الاحتفال بعيد ميلاد جون، وبيكونوا كلهم بيجهزوا الطعام وخالته لسه هتيجي، وسام بيخرج جون لغايه ما يخلص تغيير ملابسه، وعاوزهم يخلي جون يتصرف زي ما هو عايز وقت ما خالته تيجي، وبيمشوا. فبتيجي وهي حامل كده وبيوصلوا بيطمنوا عليهم، وبتشوف ان الكل بيهتم بيها على طول، وبتروح وبتتكلم معاه على ابوه دونغ، وعاوزاه يروح يعيش مع ابوه بما ان العيله دي بتهتم بيه من 10 سنين، وعاوزاه يشارك معاهم، وان كل حاجه تتكلف عليهم. وجاي بيسمع ده وبيحزن، ووك بيجي كمان وبيشوف التلات اولاده وبيفرحوا، فبيحتفلوا بعيد ميلاده وبيشوف هداياه، وهي بتلاحظ انهم متضايقين، وبتقول ان جاي كان كويس معاه من زمان وانها ممتنه ليه، وان جون عاش معاهم بشكل كويس وانه هيرد ده لما يكبر. وجاي بيزعل اكتر وبيخليهم ياكلوا، فبيتكلم على انه كان بيتمنى يجي وهو صغير عشان كان يربيه هو ويعتبر ابوه الحقيقي، وبيخليه يمشي من معاهم بما انه سكر كده، وانه بيعمل كل ده عشان يبسطوا، وان بسبب اطفاله بيهتم بيهم كتير وبيعيش علشانهم، وانهم مالهمش دعوه بكل اللي بيعانوا منهم ده، وبيبكي عشان بتحسسه انه اقل من اي حاجه، وبيبكوا كلهم وبيروح يخليه ينام احسن. فسام بيتكلم مع خالته وبتكون شايفه في انهم زي بعض، وبتكون جايه تجرح فيهم هنا وبيخليها تبكي، وجون بيمشيها وبتتاسف لها اللي حصل وانها غلطت في حقه، بس هو بينكر ده وعايزاه ينصم ويعيش حياته ويهتم بجاي افضل، وهو بيحزن بس مش بيبين ده، وبيطمنها وهي بتبكي اكتر وبيحضنوا بعض. فبيروح وبيهتم بجاي واللي بيعرفه باللي يعمله، وبيمشي يطلع مع سان وجون وبيهزروا معاه وبيخلوه يفرح، وده بعد الحزن اللي حصل في عيد ميلاده ده علشان هو كان يستحق يفرح اصلا. فبيعدي اليوم مع وصول هيون لجاي وبتصدمه جدا، والجزء بيخلص علينا. فمتنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا. سلام.